صباح الخير خوتي، تبارك الله عليكم، نهاركم مبارك ان شاء الله. واليوم رانا كنتواجدوا في مدينه بن سليمان. انتم كتشوفوا تبارك الله البهوات والمناظر الزينه والحاله راها تبارك الله مخيره، وكنتمنى لكم واحد النهار يكون شديد جميل ورائع لكل الفنانين المغاربه عبر العالم. وكنحيي كذلك الامه العربيه والاسلاميه، وكنحيي المغرب اللي هو الدوله ديالنا الحبيبه. تبارك الله عليكم، ورحنا نشوفوا تبارك الله عليكم المغرب دائما جميل جميل، ونتمنى لهم النصر ودائما شعارنا الله الوطن الملك. وتحياتي للمشاهد الكريم، حياك الله ورعاك، ومع السلامه، الله يحفظكم. السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، ونهار كبير هذا، ودائما كيعجبنا هاد الحوايج اللي كتكون تبارك الله عندها واحد الذكريات جميله، وواحد الحوايج اللي هي مزيانه، والحوايج اللي هي في المستوى. تبارك الله هانتوما كتشوفوا هاد الشجر، هاد الشجره نتمناو داك الانسان اللي غرس هاد الشجره هذه باش ان شاء الله كما كيقول كترحم عليه طول الحياه. هاد الشجره اللي كتشوفوا تبارك الله عليكم خوتي، هذه راه شجره كتشهد لها كيشهد لها التاريخ واحد السنين وسنين متعدده. ومع سولنا بعض الاشخاص وبعض الناس هنايا اللي سولناهم على هذه الشجره تبارك الله هذه كما كتشاهدوا. التاثير شوف الفوق ديالها، شوف كي دايره هاد الشجره. قال لك اسيدي عندها على ما يزيد من 100. وكنقول لك نهار مبارك سعيد، تبارك الله عليك. يلا تبارك الله عليكم. وكما قلنا لكم هاد الشجره عندها السيد اللي كان هنايا قال لك على ما يزيد من 150 سنه، ولكن دروك الحمد لله كاين واحد الانسان اللي هو عزيز علينا تبارك الله، وحنا خاوه مغاربه تبارك الله عليهم. تقدر تحكي لنا شويه على هاد الشجره هذه؟ مدة واحد 70 عام دابا. هذه كيقول لك هو راه في العمر ديالو 70 سنه تقريبا من نهار تخلق لقى هاد الشجره هنايا. نهار جيت مع الوالد السوق هي كنلقى هاد الشجره. قال لك اول مره جا للسوق مع الوالد ديالو كيلقى هاد الشجره تبارك الله اللي كنشوفوا كيشهد لها التاريخ تبارك الله. هاد شحال من سنه؟ واحد 70 عام. 70 عام اللي هو في عمره. اما هي الانسان اللي عطانا التاريخ قال لك راه في 150 عام عطاه لنا واحد السيد كبير اللي نعاود هو حكالو بواه ودار هذا الشيء. وهاد الشجر قبل ما نزاد هنا غيكون حتى في 160 170. انت قال لك راه يقدر لينا 170 حتى 170 والله اعلم يكون اكثر. لان تبارك الله انتم كتشوفوا الجذوع ديالها قداش، الجذع ديالها قداش، وكتشوفوا شحال المساحه اللي راه شاده دايره الظلال هنا في هذا البلاصه. مازال حتى الساعه كيتظلوا عليها الناس. وكاينه واحد القضيه هنا يا خوتي تبارك الله عليكم، راه قال لك بان داك الشجر البلوط اللي راه لهيه كيتواجد راهو. صباح الخير خوتي، تبارك الله عليكم، نهاركم مبارك ان شاء الله. واليوم رانا كنتواجدوا في مدينه بن سليمان. انتم كتشوفوا تبارك الله البهوات والمناظر الزينه والحاله راها تبارك الله مخيره، وكنتمنى لكم واحد النهار يكون شديد جميل ورائع لكل الفنانين المغاربه عبر العالم. وكنحيي كذلك الامه العربيه والاسلاميه، وكنحيي المغرب اللي هو الدوله ديالنا الحبيبه. تبارك الله عليكم، ورحنا نشوفوا تبارك الله عليكم المغرب دائما جميل جميل، ونتمنى لهم النصر ودائما شعارنا الله الوطن الملك. وتحياتي للمشاهد الكريم، حياك الله ورعاك، ومع السلامه، الله يحفظكم. السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، ونهار كبير هذا، ودائما كيعجبنا هاد الحوايج اللي كتكون تبارك الله عندها واحد الذكريات جميله، وواحد الحوايج اللي هي مزيانه، والحوايج اللي هي في المستوى. تبارك الله هانتوما كتشوفوا هاد الشجر، هاد الشجره نتمناو داك الانسان اللي غرس هاد الشجره هذه باش ان شاء الله كما كيقول كترحم عليه طول الحياه. هاد الشجره اللي كتشوفوا تبارك الله عليكم خوتي، هذه راه شجره كتشهد لها كيشهد لها التاريخ واحد السنين وسنين متعدده. ومع سولنا بعض الاشخاص وبعض الناس هنايا اللي سولناهم على هذه الشجره تبارك الله هذه كما كتشاهدوا. التاثير شوف الفوق ديالها، شوف كي دايره هاد الشجره. قال لك اسيدي عندها على ما يزيد من 100. وكنقول لك نهار مبارك سعيد، تبارك الله عليك. يلا تبارك الله عليكم. وكما قلنا لكم هاد الشجره عندها السيد اللي كان هنايا قال لك على ما يزيد من 150 سنه، ولكن دروك الحمد لله كاين واحد الانسان اللي هو عزيز علينا تبارك الله، وحنا خاوه مغاربه تبارك الله عليهم. تقدر تحكي لنا شويه على هاد الشجره هذه؟ مدة واحد 70 عام دابا. هذه كيقول لك هو راه في العمر ديالو 70 سنه
تقريبا من نهار تخلق لقى هاد الشجره هنايا. نهار جيت مع الوليد السوق هيك لقاه الشجر. قال لك اول مره جا للسوق مع الوالد ديالو كيلقى هاد الشجره تبارك الله اللي كنشوفوا كيشهد لها التاريخ تبارك الله. هاد شحال من سنه؟ واحد 70 عام. 70 عام اللي هو في عمره. اما هي الانسان اللي عطانا تاريخ قال لك راه في 150 عام عطاه لنا واحد السيد كبير اللي نعاودوا واحد له بواه ودار هذا الشيء. والشجر قبل ما نزاد هنا يكون حتى في 160 و170. انت قال لك راه يقدر لينا 170 حتى 170 والله اعلم يكون اكثر. لان تبارك الله انتم كتشوفوا الجذوع ديالها قداش، الجذع ديالها قداش، وكتشوفوا شحال المساحه اللي راه شاده دايره الظلال هنا في هذا البلاصه. مازال الساعه كيتظللوا عليها الناس. وكاينه واحد القضيه هنايا خوتي تبارك الله عليكم، راه قال لك بان داك الشجر البلوط اللي راه لهيه كيتواجد راهو خوتي تبارك الله عليكم. وها انتم كتسمعوا بين شاهد من اهلها. المهم تبارك الله عليكم وراكم منورين ان شاء الله. وغادي نشدوا لكم واحد المشهد هنا، لان هنا الجامعه الملكيه المغربيه للكره الحديديه، حداها هذه الشجره كتواجد في مدينه سليمان. ها هي الجامعه الملكيه المغربيه للكره الحديديه. هنا كيكونوا يلعبوا الكره الحديديه. تبارك الله عليكم ونهاركم مبارك سعيد. وبهذا الشريط هذا كنقدروا نختموا هذه الروعه وهذه الجماليه ديال هذه الشجره اللي نقلنا لكم عليها التاريخ ديالها. وكما كتشوفوا تبارك الله الناس كبار كيشهدوا وكيهضروا على هذه الشجره هذه، وكيقول لكم بان تبارك الله سنين وسنين. وكتشوفوا بان الامطار الغزيره حاليا راه كتساقط، ولكن رغم ان الامطار كتساقط تبارك الله حنا رحنا لتحت ما عندناش والو قطره ديال الشتاء. وغادي نزيدوا نوضحوا لكم الامور ونوريكم ان شاء الله هذا الجانب اللي هو من مدينه بن سليمان الباهيه. حياكم الله ورعاكم ونتمنى لكم التوفيق والسلامه والصحه وطول العمر. وكذلك دائما شعارنا الله الوطن الملك، وكنتمنوا لعائلنا ان شاء الله يكون بخير والف خير في هذا شعبان ورمضان، وكذلك الايام ان شاء الله اللي راها جايه من عند الله. تحياتي لاخي المشاهد الكريم، حياك الله ورعاك. وتبعنا احنا كان الحوار ديالنا على هذه الشجره اللي هي عمرت تقريبا على ما يزيد من 150 او 60 او 70 عام كما قال السيد اللي كان يحكي لنا عليها. حياكم الله ورعاكم، وكنشكروا جميع الاخوه المشاهدين، ودائما دعمونا ابوني والجرس وجيم. وتحياتي لكل الاخوه وتحيه من مدينه بن سليمان. شكرا. محاذيه المدينه الدار البيضاء، يعني كما كنقولوا حنا راه تلاصقوا اليوم. شكرا جزيلا للمتتبع الكريم. خوتي تبارك الله عليكم، وها انتم كتسمعوا بين شاهد من اهلها. المهم تبارك الله عليكم وراكم منورين ان شاء الله. وغادي نشدوا لكم واحد المشهد هنا، لان هنا الجامعه الملكيه المغربيه للكره الحديديه، حداها هذه الشجره كتواجد في مدينه سليمان. ها هي الجامعه الملكيه المغربيه للكره الحديديه. هنا كيكونوا يلعبوا الكره الحديديه. تبارك الله عليكم ونهاركم مبارك سعيد. وبهذا الشريط هذا كنقدروا نختموا هذه الروعه وهذه الجماليه ديال هذه الشجره اللي نقلنا لكم عليها التاريخ ديالها. وكما كتشوفوا تبارك الله الناس كبار كيشهدوا وكيهضروا على هذه الشجره هذه، وكيقول لكم بان تبارك الله سنين وسنين. وكتشوفوا بان الامطار الغزيره حاليا راه كتساقط، ولكن رغم ان الامطار كتساقط تبارك الله حنا رحنا لتحت ما عندناش والو قطره ديال الشتاء. وغادي نزيدوا نوضحوا لكم الامور ونوريكم ان شاء الله هذا الجانب اللي هو من مدينه بن سليمان الباهيه. حياكم الله ورعاكم ونتمنى لكم التوفيق والسلامه والصحه وطول العمر. وكذلك دائما شعارنا الله الوطن الملك، وكنتمنوا لعائلنا ان شاء الله يكون بخير والف خير في هذا شعبان ورمضان، وكذلك الايام ان شاء الله اللي راها جايه من عند الله. تحياتي لاخي المشاهد الكريم، حياك الله ورعاك. وتبعنا احنا كان الحوار ديالنا على هذه الشجره اللي هي عمرت تقريبا على ما يزيد من 150 او 60 او 70 عام كما قال السيد اللي كان يحكي لنا عليها. حياكم الله ورعاكم، وكنشكروا جميع الاخوه المشاهدين، ودائما دعمونا ابوني والجرس وجيم. وتحياتي لكل الاخوه وتحيه من مدينه بن سليمان. شكرا. محاذيه المدينه الدار البيضاء، يعني كما كنقولوا حنا راه تلاصقوا اليوم. شكرا جزيلا للمتتبع الكريم.